هنا كيما راكم تشوفوا درت فطيره. هذه الفطيره هذيك البطاطا اللي نحيت لها اللب تاعها وزدت هذيك la courgette تاعي، درت لها البيض، درتها في المقله طيب على شكل فطيره كيما راكم تشوفوا، جات بنينه عسل، وزدت لها شوية فرماج من فوق. وهنايا هذيك البطاطا من بعد ما طابت لي كامل هذيك الدولمه ما تحلتش الداخل ما والو. هذيك la viande hachée حاكمه روحها كما راكم تشوفوا، la vidéo راهي تبان قدامكم. وهنايا راني سربيت شوية باه نتغدى، زينتها بشوية معدنوس وشوية قارص. اللي تحب الوصفة جميع التفاصيل تاعها راح تلقاها هذا المساء في la chaîne تاعي. ان شاء الله ما تنساونيش بال like والاشتراك في القناة اللي مازال ما اشتركش معايا، شجعوني باه نكمل les vidéos، عندي بزاف وصفات هايلين واقتصاديين وصحيين. مع السلامة حبوباتي، bye bye.